أكد الرئيس السيسي خلال استقبال وزيرة الخارجية الليبية دعم مصر الكامل للمجلس الرئاسي وحكومة الوحدة الوطنية الليبية في مهامها خلال المرحلة الانتقالية بهدف استعادة ليبيا لأمنها واستقرارها وصولا إلى عقد الانتخابات الوطنية في موعدها. استقبل الرئيس السيسي وزير خارجية ماليزيا مؤكدا ترحيب مصر بتكثيف التعاون مع ماليزيا في مختلف المحافل الدولية، فضلا عن تعزيز أواصر التعاون الثنائي بين البلدين خاصة على المستوى الاقتصادي والتجاري والاستثمارات المشتركة. اختتمت فعاليات المناورة رعد 5 التي تنفذها إحدى وحدات المنطقة الشمالية العسكرية، وذلك بمشاركة القوات البحرية، كما تم تنفيذ عدد من الرمايات بالذخيرة الحية. وظهر خلال المرحلة المستوى الراقي والاحترافية العالية للعناصر المشاركة في تنفيذ المهام المكلفين بها. تهدد طفرة دلتا العالم بقفزة جديدة في إصابات كورونا، في الوقت الذي تسرع الدول حملات التطعيم لبلوغ المناعة المجتمعية وتكافح الدول النامية لتأمين جرعات اللقاح. تفقدت وزيرة الصحة هالة زايد مجمع مصانع الشركة القابضة للقاحات والأمصال فاكسيرا بمدينة 6 أكتوبر لمتابعة التجهيزات النهائية لخطوط الإنتاج الجديدة لتصنيع اللقاحات، بتجهيزات بلغت تكلفتها نحو 17 مليون دولار بالإضافة إلى 80 مليون جنيه إنشاءات. عقد الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء اجتماعا لبحث إجراءات تقنين أوضاع مركبات التوك توك وتشجيع أصحابها على الترخيص. وكلف مجلس الوزراء وزارة الداخلية بتولي دراسة المدة المقترحة للانتهاء من تراخيص جميع مركبات التوك توك الموجودة حاليا.